عسلامة، شنو أحوالكم؟ إن شاء الله تكونوا بخير. معاكم نور. اليوم باش نعمل مع بعضنا وصفة لعلاج الكحة أو السعال أنفلونزا. إذا تعاني من وجيعة في صدرك، عندك بلغم، عندك كحة شاحة قلقتك، عندي ليك الحل اليوم. عشبة من أقوى الأعشاب اللي نجموا نستعملوها لعلاج الكحة أو السعال. بطبيعة أول حاجة نحب نقولها لكم، ما تنساوش تعملوا اشتراك في القناة، تفعلوا زر الجرس باش يوصلك كل جديد. إذا ما زلت كيف دخلت في الفيديو أول مرة تزور القناة، ما تنساش تشترك في القناة، ادعم القناة باشتراك وفعل زر الجرس باش يوصلك كل جديد إن شاء الله في وقته. نتحداو مع بعضنا طريقة التحضير. هاكا بالنسبة للعشبة اللي قاعدين تشوفوا فيها توا، العشبة هذه من أقوى الأعشاب اللي نجموا نستعملوها لعلاج الكحة، لعلاج السعال، لعلاج آلام الحلق. إذا تعاني من البلغم أو الكحة الشاحة، ننصحك بالوصفة هذه وبالعشبة هذه الممتازة جدًا كيما قاعدين تشوفوا فيها. بالنسبة للعشبة هذه هي الزعتر. عشبة الزعتر من أقوى الأعشاب اللي نجموا نستعملوها لعلاج الكحة أو السعال، آلام الحلق، البلغم. يعني تعاون برشا على علاج الكحة والتخلص منها. بالنسبة لطريقة تحضير الوصفة هذه سهلة برشا برشا برشا، في يعني دقايق باش تحضرها وباش تخلصك من الكحة هذيك اللي تقلق برشا. كيما قاعدين تشوفوا هنا قلت لكم أول بالنسبة لأول مكون هو الزعتر. هاكا عشبة ممتازة، عشبة رائعة برشا لعلاج الكحة الشاحة أو آلام الحلق. طريقة تحضير سهلة برشا، باش ناخو مقدار كأس من الماء سخون، لازمنا نسخنو على النار كأس من الماء، وباش ناخو كيما هكا كأس فارغ، باش نحط الماء سخون هذاك اللي سخنته على النار، باش نحطه كيما هكا في كأس. ناخدو كيما هكا مقدار الكمية هذي، وبعدين باش نضيفو مغرفة كبيرة من العشبة متاع الزعتر، ونحركو الزعتر هذاك في كأس الماء هذاك الساخن أو الدافئ أو المغلي. نغليو الماء بالقدا ومن بعد نحطوه كيما هكا في كاس، ونحطو مقدار مغرفة كبيرة من عشبة الزعتر، ونحركوا المكونات كلها مع بعضها. من بعدين شنو باش نعملوا توا؟ باش نخليو الماء هذاك السخون مع الزعتر ونغطيوه ونخليوه ربع ساعة 15 دقيقة كيما هكا، وبعدين باش نرجع لكم نوريكم بقية مراحل الخلطة متاع اليوم. خليته ربع ساعة 15 دقيقة يعني بالوقت. هنا صفيته هاكا تحصلنا على المشروب هذا متاع الزعتر. توا شنو باش نعمل؟ باش نضيف المكون الثاني واللي هو القارص. هاكا باش نحط طرونش كيما هكا من القارص ونخليوه في الكيس هكا بضع ثواني، ومن بعد باش نشربوا المشروب هذا متاع الزعتر. من أقوى المشروبات اللي نجموا نستعملوها لعلاج الكحة والسعال، علاج البلغم. وصفة ممتازة برشا، إن شاء الله تجربوها وإن شاء الله تنفعكم. توا باش نقول لكم باي باي، نتقابلوا في وصفة جديدة. باي.